السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي بقيتو صحه مزيان؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله بصحه جيده. شكرا البنات اللي كيدعمونا وكيتابوناو عندنا لهلا، خطيكم علينا. مرحبا بكم في قناتنا اتوب بحري دبي، قناتنا وقناتكم. مرحبا بكم، حنا دائما معكم مع الجديد. تبارك الله دائما كنجيبوا الجديد، راكم عارفين دابا تبارك الله غيجي ان شاء الله الصيف، يجي وقت المناسبات، العراسات والسوابع. بزاف الناس اللي كيسولوني على جوهره اللي كتصلح لبسه اولا كتصلح قفيطا. هاد الجوهره المنبته شي حويجه زوينه، فيها جوج الانواع ديال الحجيرات. كاين هاد الحجيرات هادو كيف ما شفتوا، وكاينين الحجيرات الكبيبرين بحال هادو كيجيو مزيونين. تبارك الله هاد الجوهره كلها كتجي منبته، وفيها حتى الميطراج كبير، فيها 3 متر ونص على متر و15. ملي كتصلح لبيسه اولا كتصلح قميص اللي بغيتي تلبسيها كتلبسيها. بالنسبه للقميص ديالها، بالنسبه لا بغيتي ديريها البيسه كدير من تحت منها هاد الياقوت اولا الخيال، كيجي مزيون تحت منها. بارك الله كيجي في لون ديال الصقلي، من الاحسن كيدير لون الصقلي. وديك الساعه الخياطه باش ما بغيتي كتخيطيه كيجي مزيون، والتويب ديالو نازل، ثمن جد مناسب. هاد الجوهره هادي منبته شي حويجه مزيونه، كتجي نازله التويب ديالها حرير. كيف ما عودتكم اتواب حرير دبي دائما كنجيبوا البضاعه الممتازه باش كتكسب الكليان والثقه ديال الكليان، الحمد لله. ومرحبا بكم البنات، مرحبا بكم البنات. كيف ما كنقول لكم دائما كنجيبوا البضاعه الممتازه باش كنكسبوا الكليان والثقه ديال الكليان، والثمن جد مناسب ديال هاد الجوهره بوحديتها كدير 450 درهم، وإلا بغيتها هي والتحتاني ديالها 550 درهم مع هاد لامي ديال الفولفيت. يعني هاد لامي فولفيت كنبيعو 3 متر 150 درهم، بحال غنحسبها لكم غير 100 درهم حيت غادي ديوه هو التحتاني ديالو. يعني ندير لكم ثمن مناسب باش كنكسبكم ان شاء الله. مرحبا بكم البنات، ومرحبا بكم البنات. اي لون عجبكم ما عليكم غير تسكريني وتصيفطوا لي في الواتساب وكنرسلوا لجميع المدن. كيف ما قلت لكم لبسه كومبلي 550 درهم. الا عجبكم شي لوين مرحبا بكم، ما عليكم غير تسكريني وتصيفطوا لي في الواتساب ومرحبا. كاين كذلك هاد اللوين هذا تبارك الله في جوهره، تا هو جاي مزيون، دخلوا فيها لوينات مبهجين ديال الوقت. واي لون عجبكم البنات ما عليكم غير تسكريني وتصيفطوا لي في الواتساب، وكنجاوبوا على جميع الميساجات وكنصيفطوا لجميع المدن. دائما تنقول لكم المحل جاي في مدينه فاس، بالضبط في واد فاس قرب مسجد عثمان بن عفان والحمام القديم، كافي ديال لافونتين، اون فاس ليا انا اتواب حرير دبي. بالنسبه لبغيتي ديري هذه البيسه ديري من تحت منها هذا ديال الخيال، كيجي كيحمق حتى هو مزيون من تحت منها. واي لون بغيتي تخيطيها في هذيك الساعه تخيطيه، كيجي مزيون والتويب ديالو نازل حرير. كتجي البيسه ديالها ديال التضخيم وكتجي نازله حرير. تبارك الله يلبسوها العرايسات، يلبسوها الحاجات. بالنسبه لهذه الجوهره ديال الثليجه كتجي حرير نازله. ومرحبا بكم البنات، كنصيفطوا لجميع المدن. اي حاجه عجبتكم مرحبا. شوفوا تبارك الله عاوتاني على لوين هذا جاي ديال التضخيم. تبارك الله لوينات فلاشي اللي خارجين دابا لا مود، جايين مزيونين. والتيوب ديالو كيف قلت لكم كيجي نازل الحرير، والميطراج ديالو الميطراج كبير. كيف ما عودناكم دائما كنعطيو الحاجه وافيه باش يعني كلشي يلبس. يعني بنادم تبارك الله تيكون وافي اولا ضعيف يعني كلشي يلبس. كتجي قميص او كتجي لبيسه. بالنسبه لهاد الجوهره هذه ما كتبينش، جوهره ديال التيجه ما كتبينش، كتجي حرير نازله. ما قلت لكم ما كتبينش، كتجي مزيونه الثوب ديالها حرير. وكتصلح قميص بوحديتها اولا كتصلح هكا البيته ديري من تحت منها هاد الياقوت اولا الخيال، كيجي مزيون. كتجي اللبسه ديالها نازله حرير. ومرحبا بكم البنات. اي لون عجبكم ما عليكم غير تسكريني وتصيفطوا لي في الواتساب، نتواصل معكم وكنرسلوا لجميع المدن. وكاين كذلك هاد اللوين هذا تبارك الله، اللوينات كلهم لون ما كيشبه لون، اللوينات كلهم فنين. جاو فيها تبارك الله 5 الوان، وبغيت نشاركهم معكم باش نتوما دائما تشوفوا الجديد مع اتواب حرير دبي. والتيوب ديالها كيف قلت لكم كيجي نازل حرير، والميطراج فيها 3 متر ونص على متر و15. يعني كتصلح قميص او كتصلح البيسه. الا بغيتي ديريها البيسه كديري من تحت منها هذا ديال الياقوت، كيجي مزيون واللبسه ديال التضخيم، والثوب ديالها حرير كيجي نازل. مرحبا بكم البنات. اي لون عجبكم ما عليكم غير تسكريني وتصيفطوا لي في الواتساب وكنرسلوا لجميع المدن. ثمن جد مناسب، لبسه كومبلي 550 درهم. حنا ما كنبغيوش نزيدوا على الكليان، كنبغيو نكسبوا الكليان والثقه ديال الكليان، الحمد لله. وبوحديتها الا بغيتي هكا غير بوحديتها جوهره ديال الثليجه 450 درهم. واي لون عجبكم البنات ما عليكم غير تسكريني وتصيفطوا لي في الواتساب، كنرسلوا لجميع
المدن. تبارك الله هاد اللوينات جايين فيهم ديال التضخيم. راكم عارفين دابا اللوينات فلاشي هما اللي خارجين دابا لامود، كيجي التوبات ديالهم نازلين حرير. ومرحبا بكم البنات. وكاين كذلك هاد اللوين هذا، شوفوا تبارك الله، هاد المارو، هاد الاورانج، هاد البلو بيترول اللي داخلين فيها، وهاد الموف اللي خارج دابا لامود، كيجيو كيحمقوا. اللوينات كلهم فنين، كلهم جايين في المستوى. والتوب ديالو كيف كنقول لكم دائما، التوب ديالو حرير نازل، جوهره ديال الثليجه غنيه عن التعريف، كتجي التوب ديالها حرير نازل. وحتى الثمن جد مناسب، 450 درهم تفصيله. ولا بغيتي هكا لبسه كومبلي ب 550 درهم. ومرحبا بكم البنات. اي لون عجبكم ما عليكم غير تسكرينيو وتصيفطوا ليا في الواتساب، كنرسلوا جميع المدن وكنجاوبوا على جميع الميساجات. ومرحبا بكم. كنتو في مدينه فاس، مرحبا بكم في محلنا، جايين في مدينه فاس بالضبط في واد فاس، قرب مسجد عثمان بن عفان والحمام القديم. كافي ديال لافونتين ملاصقه مع الحمام القديم، انا اون فاس ليها اتواب حرير دبي. تبارك الله حنا معروفين عند الكليان ديالنا دائما كنجيبوا الجوده الممتازه ديال التويبات وحتى الثقه الحمد لله. مرحبا بكم. اي لون عجبكم مرحبا، ما عليكم غير تسكرينو وتصيفطوا ليا في الواتساب. تبارك الله كتجي لبسه ديال التضخيم والتويب ديالها حرير نازل. دائما تنقولها بالتكرار، كنجيبوا الحاجه المزيانه باش كنكسبوا الكليان. تبارك الله هاد اللوينات جايين فيهم فنين، وكتجي التويب ديالها حرير نازل. كنحاول نوريكم هكا اللوينات بدقه باش حتى الا عجبكم شي لوين انا معاكم، ودائما كنقولها لكم كنرسلوا لجميع المدن. وكاين كذلك هاد اللوين هذا، شوفوا تبارك الله على تضخيم، داخل فيه الكرونا، البلوروا، اللوينات كلهم مزيونين. راكم عارفين دابا اللوينات اللي خارجين دابا طوندونس كيجيو اللوينات ديالهم مزيونين. تبارك الله اللوينات فلاشي، كتجي البيسه ديال التضخيم حرير 100%، شي حويجه زوينه والثمن جد مناسب، 550 درهم هكا لبسه كومبلي. الا بغيتي بوحديتها جوهره ديال الثليجه 450 درهم. هذه في اماكن وحده اخرى راه كدير 800 درهم غير بوحديتها. حنا كنبغيو نربحوا الربح قليل باش كنكسبوا الكليان والثقه ديال الكليان. والحمد لله كسبنا كليان من القناه ديالنا. لهنا يخطيكم مع الثقه اللي كديروا فينا، وحنا دائما معاكم. بارطاجيو البنات القناه باش ان شاء الله تكبر والناس كلهم ما يفلتوش هذه الميزه هذه ديال هذه الجوهره ديال الثليجه. كتجي حرير نازله التوب ديالها. ومرحبا بكم. كنرسلوا لجميع المدن، اي مدينه كنتي ما عليك غير تسكريني وتصيفط ليا في الواتساب، وكنرسلوا لجميع المدن. يعني انت ان شاء الله يوصلك حتى بالدار ديالك. وحتى الترونسبور كيدير لنا ثمن جد مناسب باش كلشي كيدي هكا سليعه. وتبارك الله كيخيطوا هكا تويبات. ومرحبا بكم. بالنسبه للجوهره ديال الثليجه جاو فيها 6 ديال اللوينات. اي لون عجبكم ما عليكم غير تسكرينيو ومرحبا. وغنولي نشارك معكم هكا اللوينات باش تشوفوهم بدقه. واي لون عجبكم البنات مرحبا بكم. كنرسلوا لجميع المدن. كاين هاد اللوين هذا، وكاين كذلك هاد اللوين هذا البلو بيترول. تنبغي نوريكم اللوانات بالتأني باش حتى الا عجبكم شي لوين مرحبا بكم. كنرسلوا لجميع المدن. كاين كذلك هاد اللوين هذا ديالو الثالث، شوفوا تبارك الله داخل فيه هاد البيستاش فلاشي. راكم عارفين اللوينات اللي خارجين دابا لامود كيجيو مزيونين، والتويب ديالو حرير كيجي نازله. هاد الجوهره تبارك الله فيها حتى الميطراج كبير، يعني السيده واخا كتكون وافيه كتجيها البيسه اولا كتجيها قميص. ومرحبا بكم البنات. اي مدينه كنتم عليكم غير تسكرينيو وتصيفطوا ليا في الواتساب، وكنرسلوا لجميع المدن. شوفوا تبارك الله كذلك هاد اللوين هذا البلو روا والبلو موف، هاد الخضر ملكي داخل معاه، وهاد الزيتي مغلوق. جايين تبارك الله اللوينات كلهم فنين. وكاين كذلك هاد اللوين هذا. ومرحبا بكم البنات. كنتو في داخل فاس مرحبا بكم في المحل ديالنا، وكنتو خارج فاس كنرسلوا لجميع المدن. تبارك الله هاد الياقوت هذا كيجي مزيون حتى هو الثوب ديالو، يعني كنت شاركت معكم من قبل. هاد التويب هذا ثمن جد مناسب، 50 درهم المتر بوحديته. فيه تبارك الله عده الوان. الا بغيتو ترجعوا الفيديو ديالي القادم كنت درتو شاركتو معكم. ومرحبا بكم البنات. اي لون عجبكم ما عليكم غير تسكريني وتصيفطوا ليا في الواتساب. تبارك الله جايين فيها اللونات كلهم مزيونين، كتصلح قميص او كتصلح البيسه. وحتى الحجر ماشي من داك النوع اللي كيطير، شي حويجه مزيونه. هادو التوبات هادو كلهم ديال الامارات وكيجيو حرير نازلين. ومرحبا بكم البنات. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو قادم. ما تنساوناش البنات بالبارطاج، وما تبخلوش علينا، حنا دائما معاكم. وان شاء الله نتلاقاو في فيديو قادم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.